ماكينة لحام بالقدم موديل 308 M2 باك، عرض الفك 45 سم. مكنة تلحم معايا أكياس من أول عرض 5 سم لحد 45 سم. مكنة شغالة بدواسة القدم، سهلة وبسيطة جدا في شغلها. تلحم جميع أنواع وخامات البلاستيك سواء كان شفاف أو سادة أو مطبوع، خامات البولي إيثيلين، شكاير الأسمدة، الأعلاف، المبيدات. عندي خامات الألمونيوم أو خامات البلاستيك، زي ما الناس بتقول عليها خامات بلاستيك، دي خامات ألمونيوم مختلفة. حاطط في مواد منها فيها شعرية، مواد فيها رز، مواد فيها مكرونة. هبدأ أجرب الماكينة وأشوف طريقة شغلها. المكنة بحط الكيس تحت الفكين وبضغط على الدواسة، مجرد ثانيتين اتنين خلاص كده الكيس اتلحم. وابدأ اشوف اللحام اللحام عريض، عرضه 1 سنتي، واللحام قوي. لو جيت اشوف الكيس مكنة سهلة وبسيطة جدا. بمجرد ما بحط الكيس بين الفكين بضغط على الدواسة ثانيتين خلاص كده الكيس اتلحم. وعندي هنا المؤشر اللي هو الاحمر، اللمبه الحمراء دي اول ما اضغط على الدواسه اللمبه الحمراء بتقيد. اول ما بتطفي خلاص كده معنى كده ان الكيس خلاص اتلحم. وده عرض اللحام. ماكينه لحام بالقدم عرض 45 سم، موديل 308 M2 باك، مقدمه لكم من شركه M2 باك لماكينات وخامات التعبئه والتغليف. شرح مهندس حماده الصنباطي، فرع باب الشعريه.